البابور اللي هزر جاية بحر غرق والموجة قوية، عدى بيا سبع بحور وتيت النسمة شرقية. شيع شيع يا البابور، أنا بنت الموج العالي، عشت حياتي في المرمور، ويعرفني البحر الغارق وحتى المصيد بالقارور، وشطوط بعيدة وقريبة من طينة لسيدي منصور، والرملة والكلابين والجهة القبلية، بحر غرق والموجة قوية. يعرفني البحر الجون اللي يتموج على الكلون، نرخيل شكوطة الشراعي وبالمقدافي صون ذراعي، وداعي يا سفينتنا داعي، والنسمة شرقية، بحر غارق والموجة قوية. هذا بحري وهكا بحرك، وبحري مورثهولي جدي. الحكاية ماهيش غريبة، بيناتنا حجة وكتيبة، وانا في بحري نصب تدرينا، والخير اللي تجيبه لينا، واللي خطينا خطينا. صحبة صغرى مع البحر، مع البر وعشرة عمر، والصاحب عمره ما يخون، واللي ينفع عمره ما يضر، والرزق مقدر من ربي، وبحرنا بالخير معبي، ولكن الريس متعني، عمره لا يخاف ولا يولي إذا قوت العمية. بحر غارق والموجة قوية. الحكاية حكاية بحار سكن وسط سفينة، وقبل ما تضوي الأفجار تلقاه واقف في المينا، وعنده زوزة جوار، جار البرت وجار الدار. بحر غارق والموجة قوية، والزوز يعزو عليه وعليا، يا تونس يا للا البيا.